السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هاد الحلقة هادي حاولت نديرها على مسألة واحد الكومونتيرات جاوني في هذاك الفيديو على المنتخب المغربي ملي تقصى امام المنتخب الاولمبي، ملي تقصاو امام المنتخب الاسباني. درت واحد الحلقة على الخطا اللي دار طارق سكيتيوي، وبصعب غضب حرقه على المغرب وحرقه على الخسارة، لان كان الاولمبياد صراحة اللي سولتو ما يقول الاولمبياد كانوا في يدينا، surtout في كره القدم. الذهبية كانت سهلة رغم وجود فرق واعرة ومنتخبات واعرة. ملي ربحنا الارجنتين تحلت ابواب قدامنا باش نفوزو به. ناضو شي تعليقات كيسبو كيعايرو، هذا ماشي مشكل. حنا في هذه القناة كنحاولوا يكون عندنا شي عندي ربح يتفرجوا فيا 20 30 30 ولا 40، نكونوا نقيين كي سبان ولا العائلة ولا الاسرة. الناس كينتقدوا بادب ولا حسن ليا تكون عندي مليون ولا هذا ويكون المحتوى هادشي. دابا شحال من قنوات عندهم مليون وصرفوا مليون ديال المشاهدات ويخسروا الهضرة من الحزام من تحت، تخسر الهضرة وهضره خاوية وتفاهه ملايين المشاهدات. حنا بغينا غير المحتوى يكون نقي فيه ناس زوينين كيفهموا الهضرة ديالنا وشنو هذا، ما كيكونش السب. سبوني في شي كومونتيرات هكا وجاوبتهم، رغم ذلك جاوبتهم حيت كنجاوب اي واحد سوا commentaire زوين سوا خايب. انا ما غاديش نبقى نتعاطى مع بنادم في هنا في اليوتيوب بدا نسب ونعاير. هذا اللي غلط فيا تنقول ليه خويا، كنشرح ليه الموقف ديالي انني راه ماشي وحده اللي كتبات لي الحاسد والداغينه، ما عرفتش واحد راجل وما عرفت مرا، الحاسد والداغينه نتوما ما حبيتوش الوطن، ما كتحبوش الوطن، ما بغيتش. كون ما كنتش نحب الوطن غنتفرج في الماتش غيخسروا غنوض نايض صافي وغنسكت. ولكن بالحرقه حيت كنا معولين على ان هاد الاولمبياد ديالنا بالحرقه ديالنا درنا فيديو وقلنا الاخطاء، وماشي حنا اللي قلنا لاش، العديد ديال الناس قالوا كان السكتيوي كان عنده اخطاء في ذاك المقابلة ديال السبانيول، عادي كتوقع، ولكن كانوا شحال الاخطاء شوية بدائية. واحد الكومونتيرات عاوتاني لقيت فيهم واحد الهضرة، اشكون انت وهادي، واش من فرقه ديال الكره، واش من اكاديمية، واش من ديبلومات عندك، وهذا فين لعبتي وهذا. وصلنا لواحد المستويات شكل، مع العلم انني غير قطيت الراي ديالي في المقابلة وبالحرقه. وكنت انا في الشوط الاول ملي سالات الطريقة باش لعب حسيت انهم هاد الفرقة المنتخب قدر تخسر. وملي قلتها في الفيديو الخطا اللي كنت درت ما كانش ليا نحلف. متفق معاكم. انا الكره حبست في 1998، كره القدم حبست في 1998. ملي عرفتها باش منفوخه، ملي عرفتها باش مقوفله كيما تقولوا، عطيتها اتساع شحال في 1998. باقي هادو اللي لعبوا اولمبياد باقي الله باقي عندهم 7 سنين وما عرفتش كان عندهم الاولى. ورياضي 100%، وكنتمي من عائلة رياضية ورياضات لي زاول بزاف، الرياضات زاولت. انا ماشي باش نقول لكم ال CV ديالي هنايا، لا، انا غير كنجاوب شي ناس نزلوا واحد المستوى كيسبوا. لا، كره دوزت كره في عزها، دوزت كره في العز ديالها، وال entourage اللي كنا كنعيشوا فيه، وبحكم ان العائلة وسط عادي، يعني ماشي شي عائلة غنية وهذا، كنا حنا مقموعين وكنا مهمشين بحكم ان والدينا ما كانوش لاباس عليهم. الكره كنا كنلعبوها بعرق كتافنا، ماشي باك صاحبي ولا لا عطاك فلوس ولا هذا. ولعبت في اندية كبار في عز ديال سباته اللي دابا كتسمعوها فتح سباته، هذه كانت لعبات في كاس العرش، في كاس العرش مؤخرا مع بقيت عقل بالضبط، لعبنا في وفا بيداد الياسام، هي مات العز ديال الياسام والعز ديال فتح سباته والعز ديال اسيمه تيسيما اللي كتسمعوا بمدرب ديال المرحوم اللي لعب مع المرحوم، راه ما خلى فين لعب مع المرحوم، تيقولوا لي المرحوم في تيسيما اولمبيك طاس بيضاوي، طاس في ياما طاس. مو ما عليناش، هذا ماشي موضوعنا. وقبل من هادشي كامل زاولت رياضة الكاراتي la ceinture noire في 1993، رياضة الكاراتي. الاب ديالي راه عنده 4 دام، عائلة رياضية الحمد لله. الخواتات ديالي تما، خواتاتي تما جوج تبارك الله عندهم la ceinture noire. يعني ماشي كنا كنهضروا في فراغ، ومارسنا بزاف الرياضات، ماشي الكاراتيه، كرة القدم، ومارسنا حتى كمال الاجسام. حتى هي فرقتها ملي عرفتها هي باش مبوقله. هاد الرياضات اللي عرفتها باش مبوقله، كتخسر على راسك 100 مليار وكتربح 1000 درهم في ال compétition. المهم هادشي مواضيع ماشي هذا، اختصارا مارسنا جميع بزاف الرياضات. ونزيد نعطيكم واحد النقطة مهمه، الوسط فين كيعيش الانسان مهم بزاف. شي هادو اللي لعبوا اولمبياد دابا كنا عايشين في المغرب، خدها من عندي بليا بلا ما يقول لي بنادم رحيمي جاب واحد الوقيته سهل عليا الله بعدا تمشى لاوروبا، تمشى للخليج، عاد تعيطوا لي المنتخب، اما كون بقى هنا. المهم هذا الموضوع ماشي ديالنا. الله يسهل عليه، عزيز عليا داك الدري، غادي بواحد ال carrière زوين، الله يكمل ليه خير وباش يمشي يلعب اعلى منتخب، اعلى فرق عالميه. ولما لا ريال مدريد. قلت لك كبروا بحال زياش، حكيمي، هادو كاع من صغير كبروا في دول كيعرفوا قيمة الموهبه، خدموا عليهم باقيين صغار. حنا ملي كنا في التسعينات، 93، 94، تنقول لك 93، نعاود لكم 92، 93، 94، 95، 98 حبستها. كنت يا اودي بلا ما نبقاو نهضروا بزاف باش ما يجيش فيديو طويل، كون لقينا اليد اللي غادي تمد لينا واللي غادي يشد بينا وغادي نزيدو قدام. المهم غادي الا قلت شي حاجة غتقولوا هذا لا عامل ناضات، عامل السنوات اللي عطيتكم غتفهموا كي كان المغرب في هاد الايام، في هاد الاعوام هادو. الحمد لله على كل حال، كنتمنى مسيره موفقة للمنتخب الاولمبي ومنتخب الكبار، وديما مغرب وعاش الملك، وديما حبنا للوطن تحت شعار الله الوطن الملك، باش ما يبقاش بنادم يتزايد علينا حكا لا راه كنا بغينا نخسروا، بغاو نخسروا، لا حكا اعداء وطن كاع هضره. هادي الحرقة ديالي اللي خلاتنا كنطلعوا في فيديوهات وتنغوتوا. تحية للجميع، كنشكر كاع اللي خلاونا commentaires زوينين، وما تنساوش تبارطاجيو وتشاركوا في القناه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.